السلام عليكم الاخوان، معكم سعيد رجب، عضو ومؤسس في فريق والله في المغرب. كما تشوفوا اليوم احنا في هذا الورش التدريبي، كما تيدوزوا الورش التدريبيه كاملين تحت المجموعه ديال GLGA، يعني هي جلوبال ليدر جروب عرب. هالمجموعه اللي تاسست على اساس باش اننا يكون عندنا واحد الفريق موحد، رؤيه موحده، طريقه عمل موحده. تيتضمن هذا النظام ان كاع الناس اللي في الشبكه العربيه انا نخلقوا واحد النظام جديد، طريقه عمل جديده اللي تقدر توصل اي واحد انه ينجح في هذا المجال ديال التسويق الشبكي. انضموا لينا، طريقه عرض المشروع جديده وموحده، طريقه نظام وطريقه العمل جديده وموحده باش نكون نوصلوا كاملين لنفس الاهداف ونوصلوا كاملين لنجاح واحد. كونوا معنا في لي ورك شوب جايين في مدينتكم. من بعد الانضمام ديالي لجروب GLGA، هذا النظام رجع لي الشبكه ديالي انها تخدم من جديد. السلام عليكم، معكم لطيفه القاطي، عضوه في والله. بعد انضمامي للجروب GLGA حسنت طريقه الاداء ديالي وتقديمي للمشروع. من بعد الالتحاق ديالي للGLGA عرفت المعنى الحقيقي ديال التسويق الشبكي وفن القياده. بعد انضمامي لجروب GLGA رجعت لي الطاقه الايجابيه باش نبدا من اول ومن جديد.